انه هذا ما هذا ما من 15 سنة بنتي كان عمرها 27 سنة، حطت عينها على رجال عمره 52 سنة وتزوجوا. عادي. عنده ولد من مرة تانية. حبينا بعض أنا وياه وتزوجنا. قام صارت بنتي حماتي، مرت عمي، مرت عمي، مرت ها أبوها. مرت عمك صارت امك، بنتك. بنتي صارت هي حماتي، امك. مرت عمي. خلص هي ايه، كملي. المصيبة إنه بعد سنة أنا إجاني ولد وبنتي إجاها ولد. ما عم يعرف شو بده يقول لي، بده يقول لي مرت أخي ولا بده يقول لي ستي. وابني عم ينادي لأخته يا ستي، مو أخته بتكون مرت جده. انت شو بدك مني؟ أنا ما بدي شيء، بس ما عم يعني فوتيني أنت 60 حيط، ما بعرف، انا ما فهمت القصه كلها. يعني اذا بقول لك عيدي ما بفهمها. لا حول ولا، هي كل القصة انه هذا ما هذا ما يا لهبتك، ده كلب، ده كلب، Top of his head. ده كلب، روح من باي.